بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك اللهم إنا نستعينك اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونستغفرك ونؤمن بك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونتوكل عليك ونثني ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك عليك الخير ونشكرك عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك ولا نكفرك ونخلع ونترك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك من يفجرك اللهم إياك اللهم إياك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد نعبد ولك نصلي ونسجد نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد وإليك نسعى ونحفد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونرجو رحمتك ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك إن عذابك إن عذابك بالكفار ملحق عذابك بالكفار ملحق عذابك بالكفار ملحق